அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் வரஹ்மத்துல்லாஹி வபரகாத்துஹு. அவுது பில்லாஹி மினஷ் ஷைத்தானிர் ரஜீம். பிஸ்மில்லாஹிர் ரஹ்மானிர் ரஹீம். நிறைவுடைய வாழ்வழித்து நெடுநிலத்தை காப்பதற்கு மறையளித்த மன்னவனுக்கே மாபெரும் புகழ் அனைத்தும். அல்லாஹ்வின் பெரும் கிருபையால் நாம் பல பயான்களை பார்த்திருக்கின்றோம். தீனுடைய விஷயங்களை நிறைய கேட்டிருக்கின்றோம். இன்ஷா அல்லாஹ் அல்லாஹு தாலா நம் அனைவருக்கும் அதன்படி வாழக்கூடிய பாக்கியத்தை தந்தல் புரிவானாக. ஆமீன். நாம் தீனுடைய விஷயங்களை சரியான முறையில் படித்து அதன்படி நடந்து நம்மை வழிகேட்டிலிருந்தும் ஷைத்தானின் பாதையிலிருந்தும் பாதுகாத்து நன்மையில் நிலைத்திருக்க செய்யக்கூடிய 2 விஷயங்கள் முஹம்மது நபி ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் அவர்கள் கூறியிருக்கின்றார்கள். 2 விஷயங்களை நான் விட்டு செல்கின்றேன், அவற்றை நீங்கள் பற்றி பிடித்துக் கொள்ளுங்கள், அப்பொழுது காலமெல்லாம் வழி தவற மாட்டீர்கள். 1 குர்ஆன், 2வது அல்லாஹுடைய தூதர் முஹம்மது நபி ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் அவர்களை பின்பற்றி வாழக்கூடிய சுன்னத்தான வழிமுறை. உமர் பின் கத்தாப் ரலியல்லாஹு அன்ஹு முஅத்தா இமாம் மாலிக் 1395வது ஹதீஸில் கூறப்பட்டுள்ளது. ஆகவே நாம் பயான்களின் மூலமும் நபி ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் அவர்களுடைய சுன்னத்துக்களை தெரிந்து கொண்டு அதன்படி வாழ்க்கையை மாற்றி நடந்து நல்லபடியாக நடக்க எல்லாம் வல்ல அல்லாஹ் நம் அனைவருக்கும் கிருபை செய்வானாக. ஆமீன். அல்ஹம்துலில்லாஹ். இதுவரை நாம் காபத்துல்லாவுடைய சிறப்புகளையும் மற்றும் மதீனா நகரத்தினுடைய சிறப்புகள், மஸ்ஜிது நபவியில் எப்படி இருக்க வேண்டும், அதன் அருகிலுள்ள பள்ளிகளை எவ்வாறு ஜியாரத் செய்ய வேண்டும் என்பதை பற்றியெல்லாம் 16 பகுதிகளில் பார்த்தோம். இன்ஷா அல்லாஹ் பகுதி 17. இந்த பகுதியில் நபி ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் அவர்கள் மீது அதிகமாக ஸலவாத்துக்களை ஓத வேண்டும். அந்த ஸலவாத்துக்கள் 200 வரை இருக்கின்றன. இன்ஷா அல்லாஹ் அந்த ஸலவாத்துக்களை இப்பொழுது நாம் ஓதுகிறோம். இன்ஷா அல்லாஹ் தாங்களும் அதை பார்த்து ஓதிக்கொள்ளுங்கள். ஓத தெரியாதவர்கள் கேட்டுக்கொள்ளுங்கள். அல்லாஹ் தஆலா இதனுடைய நன்மைகளை நம் அனைவருக்கும் தந்தருள்வானாக. ஆமீன். மேலும் ஜும்மாவுடைய நாளில் அதிகமாக ஸலவாத்துக்களை ஓத வேண்டும். அனைத்து நாட்களிலும் அதிகமாக ஸலவாத்து ஓத வேண்டும். ஹஜ்ஜுக்கு சென்றால் மதீனா நகரத்தில் அதிகமாக ஸலவாத்துக்களை ஓதிக்கொண்டே இருக்க வேண்டும். ஆகவே நாம் ஸலவாத்துக்களை பாடம் செய்து வைத்துக் கொள்ள வேண்டும். அவ்வாறு இல்லை என்றால் கேட்டுக்கொள்ள வேண்டும். அதிகமாக ஸலவாத்து ஓதினால்தான் அல்லாஹ் தஆலா நமக்கு மறுமையில் சொர்க்கத்தை தருவான். நபி ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் அவருடைய சிபாரிசு கிடைக்கும். இன்ஷா அல்லாஹ் நம் அனைவருக்கும் அல்லாஹு தாலா அதிகமாக ஸலவாத் ஓதக்கூடிய பாக்கியத்தை தந்தருவானாக. ஆமீன். மறுமையில் முஹம்மது நபி ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் அவர்களுடைய சிபாரிசை நம் அனைவருக்கும் அல்லாஹு தாலா தந்தருவானாக. ஆமீன். சொர்க்கத்தில் உயர்ந்த பதவியை அல்லாஹு தாலா நம் அனைவருக்கும் தந்தருவானாக. ஆமீன். அல்ஹம்துலில்லாஹ். இப்பொழுது ஸலவாத்துக்களை ஓதலாம். நீங்களும் கேட்டுக்கொள்ளுங்கள் அல்லது ஓதிக்கொள்ளுங்கள். اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنزينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقليلنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقل الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك مجيب الدعوات رافع الدرجات وقاضي الحاجات ويا كافي المهمات ويا دافع البليات ويا حل المشكلات أغشني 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 يا إلهي إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وصل علينا معهم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وبارك علينا معهم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذرياته كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذرياته كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى محمد كما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل علينا معهم. اللهم بارك على محمد وعلى أهل بيته كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك علينا معهم. صلوات الله وصلوات المؤمنين على محمد النبي الأمي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وترحم على محمد وعلى آل محمد كما ترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وارحم محمد وآل محمد كما رحمت إبراهيم وآل إبراهيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل صلواتك وبركاتك على محمد كما جعلتها على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد كما صليت على آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد كما باركت على آل إبراهيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم. اللهم صل على محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. وارحم محمدا وعلى محمد كما رحمت إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأهل بيتك كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين ذرياته أهل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل صلواتك وبركاتك على محمد النبي وأزواجه وأمهات المؤمنين ذرياته وأهل بيته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل صلواتك ورحمتك وبركاتك على محمد وعلى آل محمد كما جعلتها على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل صلواتك وبركاتك على محمد وعلى آل محمد كما جعلتها على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ترحم على محمد وعلى آل محمد كما ترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تحنن على محمد وعلى آل محمد تحننت كما تحننت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وسلم على محمد وعلى آل محمد كما سلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وارحم محمدا وآل محمد كما رحمت إبراهيم وآل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وسلم على محمد وعلى آل محمد كما سلمت على إبراهيم وتحنن على محمد وعلى آل محمد كما تحننت على إبراهيم إنك حميد مجيد. جزا الله تعالى أن محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. اللهم صل على محمد وعبدك رسولك رسول النبي الأمي الذي آمن بك وكتابك وأته وأفضل رحمتك وآية السرف على حلقك يوم القيامة وزده خير الجزاء والسلام عليه ورحمة الله وبركاته. اللهم اجعل صلواتك ورحمتك وبركاتك على سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين ومحمد عبدك ورسولك إمام الخير قائد الخير ورسول الرحمة. اللهم بس مقاما محمودا يقبله فيه الأولون والآخرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد كما أمرتنا على أن نصلي عليه وصلي عليه كما ينبغي أن يصلى عليه. اللهم صل على محمد حتى لا تبقى صلاة. اللهم وبارك على محمد لا تبقى بركة. اللهم وسلم على محمد حتى لا يبقى سلام. اللهم وارحم محمد حتى لا يبقى رحمة. اللهم صل على محمد حتى لا يبقى من صلاتك شيء وبارك على محمد حتى لا يبقى من بركاتك شيء وسلم على محمد حتى لا يبقى من سلامك شيء. اللهم صل على روح محمد في الأرواح وصل على جسد محمد في الأجساد وصل على قبر محمد في القبور. اللهم إني أسألك يا الله يا رحمن يا رحيم يا زار المستزيرين يا أمان الخائفين يا إمادي من لا إماد له يا سند من لا سند له يا دخر من لا دخر له يا خرز الضعفاء يا كنز الفقراء يا عليم الرزاق يا منقذ الحلقة يا منزي غرقا يا محسن يا مجمل يا منعم يا مفصل يا عزيز يا جبار يا منير. أنت الذي سجد لك سواد الليل وضوء النهار وسعاء الشمس وخفيف الشجر ودبي الماء ونور القمر. يا الله أنت الله لا شريك لك. أسألك أن تصلي على محمد عبدك ورسولك وعلى آل محمد. اللهم قد جعلت صلواتك رحمتك ومغفرتك ورضوانك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم فاجعل صلواتك ورحمتك ومغفرتك ورضوانك على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تكون لك رلا ولحقه أداء وعده الوسيلة والمقام الذي وعده وزيه أن ما هو أهله وجزه أن أفضل ما جزيت نبي عن أمته. وصل على جميع إخوانه من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم آتي محمدا وسيلة واجعل في المصطفين محبته وفي
آلين درسته وفي المقربين داره. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة صل على محمد عبدك ورسولك وآته الوسيلة والصفاءة يوم القيامة. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة صل على محمد وارض عنه ورلا لا صحة بعده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وبلغه درجة الوسيلة عندك واجعلنا في صفاءته يوم القيامة. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة صل على محمد وآله سؤلته يوم القيامة. وصلى الله على النبي المحمد وسلم. بسم الله اللهم صل على محمد صلى الله تعالى وملائكته على النبي الأمي وعليه السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم رب الحل والحرام ورب البلد والحرام رب الركن والمقام ورب المشعر الحرام بحق كل آية أنزلتها في شهر رمضان وبلغ روح محمد مني تحية وسلام. الحمد لله على كل حال. وصلى الله على محمد وعلى أهله بيته. اللهم صل على محمد صلاة تكون لك رلا ولحقه أداء. صلى الله على محمد النبي الأمي. اللهم صل على محمد وآله ألف مرة. يا داعم الفضل على البرية يا باسط اليدين بالعطية يا صاحب المواهب السنية صل على محمد خير البرى بالسيزية واغفر لنا يا ذا الأولى في هذه الأسية. صلوات الله وملائكته وأنبيائه ورسوله وجميع خلقه محمد وعلى آله محمد وعليهم السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد في الأولين والآخرين في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد بعدد من حمدك ولك الحمد بعدد من لم يحمدك ولك الحمد كما تحب أن تحمد. اللهم صل على محمد بعدد من صلى عليه وصل على محمد بعدد من لم يصلي عليه وصل على محمد كما تحب أن يصلى عليه. اللهم صل على محمد الذي أسركت بنور العلم. اللهم صل على محمد المبعوث رحمة لكل الأمم. اللهم صل على محمد المختار للسيادة والرسالة قبل الخلق لوح القلم. اللهم صل على محمد الموصوف بالأفضل الأخلاق والسيم. اللهم صل على سيدنا محمد المخصوص بجوامع الكلم وحواس الحكم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي كان لا تنتهك في مجلسه الحرم ولا يكلي عمن ظلم. اللهم صل على محمد الذي كان إذا مس تظلله الغمامة حيث ما يمم. اللهم صل على محمد الذي سكل له قمر وكلمه الحجر وكر رسالته وسمم. اللهم صل على محمد الذي أثنى عليه رب العزة نالا في سائر الكدم. اللهم صل على محمد الذي صلى ربنا في محكم كتابه وأمر أن يصلى عليه وسلم. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه من حقت تيمم وما زرت على المذنبين أديال الكرم وسلم تسليما وصرف وكرم. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره والرحمة للعالمين ظهوره عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن شهد منهم
ومن شكيا صلاة تستغرق الأد وتحيط بالحد صلاة لا غاية لها ولا انتهاء ولا أمد لها ولا انكلاء صلاة دائمة دواما وعلى آله وصحبه كذلك الحمد لله على ذلك. اللهم صل على محمد الذي ملأت قلبه من زلالك وعينيه من زمالك فأصبح فرحا مشرورا مبيدا منصورا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وهب لنا اللهم من رزقك الحلال الطيب المبارك ما تصون به وجوهنا عن التقرب إلى أحد من خلقك واجعل لنا اللهم إليك طريقا سهلا من غير تعب ولا نصب ولا منة ولا طبيعة وجنبنا اللهم الحرام حيث كان وأين كان عند من كان وحل بيننا وبين أهله واقبل عنا أيديهم واصرف عنا قلوبهم حتى لا نتقلب إلا فيما يرليك ولا نستعين نعمتك إلا على ما تحب برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد جزا الله تعالى محمدا صلى الله عليه وسلم أن ما هو أهله. اللهم إنا نعوذ بك من التأني والداؤون وأليم البلاء والنفس والمال والأهل والولد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر مما تخاف وتحذر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر عدد ما ذنوبنا الله أكبر الله أكبر الله أكبر حتى تغفر. الله أكبر وصلى الله على محمد وآله وسلم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. اللهم كما صفت نبيك وفينا فأمهلنا وأمرت بنا منازلنا فلا تهلكنا بذنوبنا يا أرحم الراحمين. اللهم داهي المدهوات وبارئ المسموكات وزبار القلوب على فطرتها شقيها وشعيدها اجعل سرائف صلواتك ونوامي بركاتك ورافة تهننك على محمد عبدك ورسولك خاتم لما سبق والفاتح لما أغلق والمعلن الحق بالحق والدامغ للجيشات أباطيل كما حمل فالطلع بأمرك بطاعتك مستوفرا في المرلاتك بغير نقل عن قدم ولا وهن في إزم دائيا لوحيك حافلا لأهدك ماليا ولا على نفاذ أمرك حتى أوراق بس لكابش على الله تصل بأهله أسبابه به هدية القلوب بعد حولات الفتن والإسم وأنزأ مولزهات الأغلام والمنيرات الإسلام ونائرات الأحكام فهو أمينك المامون وهازن علمك محزون وشهيدك يوم الدين وبعيشك نعمة ورسولك بالحق رحمة. اللهم أفسح له مفسحا في أذنك وزه ملاءفة الخير من فضلك محنآت له غير مقدرات من فوز ثوابك الملغنون وتزيل أتائك المغلول. اللهم أهلي على بناء البانين بناءه وأكرم مثواه لديك نزوله وأتمم نوره وزده من
مؤمن بآسك له مقبول الشهادة مرلي المقالة ذا منطق عدل وخطأ فصل وحجة برهان عليم. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم تقبل شفاعة محمد الكبرى وارفع درجته العليا وآته سوله في الآخرة والأولى كما آتيت إبراهيم وموسى. اللهم صل على محمد وأهل بيته وعلى أزواجه وذرياته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وأهل بيته وعلى أزواجه ذرياته كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. இப்பொழுது நபி ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் அவர்கள் மீது சலாம் ஓதலாம். அஸ்ஸலாமு அலா நபியில்லாஹ், அஸ்ஸலாமு அலா அன்பியா இல்லாஹ் வருசுலிஹி, அஸ்ஸலாமு அலா ரசூலுல்லாஹ், அஸ்ஸலாமு அலா முஹம்மதின் இப்னி அப்துல்லாஹ், அஸ்ஸலாமு அலைனா வ அலல் முஃமினீன வல் முஃமினாத்தி மன்ஹா மின்ஹும் வமன் ஷஹித. அல்லாஹும்ம அக்ஃபிர் லி முஹம்மதின் வ தகப்பல் ஷஃபாஅத்தஹு واغفر لأهل بيته واغفر لي ولوالدي وما ولد وارحمهما. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته من الله وعلينا أن نصلي على نبينا ونسلم عليه تسليما صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم إني أسألك بأفضل مسألتك بأحب أسمائك إليك وأكرمكها عليك وبما مننت به علينا بمحمد نبينا صلى الله تعالى عليه وسلم واستنقذتنا به من الضلالة وأمرتنا بالصلاة عليه وجعلت صلاتنا عليه درجة وكفارة ولطفا ومنا من عطائك تدعوك تعظيما لأمرك واتباعا لوصيتك وتنزيزا لمعودك بما يجب لنبينا صلى الله عليه وسلم علينا في أداء حقه قبلنا. وأمرت العباد بالصلاة عليه فريلة نفترلتها فنسألك بجلال وجهك ونور علمتك أن تصلي أنت وملائكتك على محمد صلى الله عليه وسلم عبدك ورسولك ونبيك وصفيك أفضل ما صليت به على أحد من خلقك إنك حميد مجيد. اللهم ارفع درجتك وأكرم مقامه وثقل ميزانه وجزل ثوابه وأفلح حجته وألهر ملته وألي نوره وأدم من ذرية وأهل بيته ما تقرب به عينه وألمه في النبيين الذين خلوا قبله. اللهم اجعل محمدا صلى الله عليه وسلم أكثر النبيين تبعا وأكثرهم أجرا وأفضلهم كرامة ونورا وأعلاهم درجة وأفصحهم في الجنة منزلا وأفضلهم ثوابا وأقربهم مجلسا وأثبتهم مقاما وأصوبهم كلاما وأنزههم مسألة وأفضلهم لديك نصيبا وأعلمهم فيما عندك رغبا وأنزله في غربة الفردوس من الدرجات الأولى. اللهم اجعل محمدا صلى الله عليه وسلم أصدق قائل وأنزه سائل وأول صافئ وأبذل مصفع وشفه في أمته شفاعة يقبل بها الأولون والآخرون. وإذا ميزت بين عبادك لفضل الكلاء فاجعل محمدا صلى الله عليه وسلم في الأصدفين الكيلا
والأحسنين أملا وفي المحدثين سبيلا. اللهم اجعل نبينا لنا فردا وحوله لنا موردا. اللهم حصرنا في زمرته واستعملنا بسنته وتوفنا على ملته واجعلنا في زمرته وحزبه. اللهم اجعل بيننا وبينه كما آمنا به ولم نره ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله وتجعلنا في رفائه مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن الأولياء أولئك رفيقا. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وسلم نور الهدى وقائد إلى الخير والداعي إلى الرشد نبي الرحمة وإمام المتقين ورسول رب العالمين كما بلغ رسالتك وتلا آياتك ونصح لعبادك وأقام حدودك ووفى بعهدك وأنفذ حكمك وأمر بطاعتك ونهى عن معاصيك ووالى وليك الذي تحب أن تواليه وآدى عدوك الذي تحب أن تؤاديه. وصلى الله على محمد. اللهم صل على جسده في الأجساد وعلى روحه في الأرواح وعلى موقفه في المواقف وعلى مشهده في المشاهد وعلى ذكره إذا ذكر صلاة منا على نبينا. اللهم أبلغه منا السلام كما ذكر. والسلام على النبي ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على ملائكتك المقربين وعلى أنبيائك المطهرين وعلى رسلك مرسلين وعلى حملة الأرسك أجمعين وعلى جبريل وميكائيل وإسرافيل وعلى ملك الموت ورضوان ومالك. وصل على الكرام الكاتبين وعلى أهل بيت نبيك صلى الله عليه وسلم وآتهم أفضل ما آتيت أحدا من أهل بيوت مرسلين أصحاب النبيك صلى الله عليه وسلم أفضل ما جزيت أحدا من أصحاب المرسلين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل على محمد كما صليت على آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك. السلام عليه ورحمة الله وبركاته. وصلى الله تعالى وملائكته على محمد. والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله. اللهم صل على محمد النبي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل. الحمد لله والصلاة على رسول الله وصلى الله على محمد. اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد صابا فتحيا وصل على محمد كهلا ومرليا وصل على محمد رسول النبي. اللهم صل على محمد حتى ترلا وصل على محمد بعد الرلا وصل على محمد أبدا أبدا. اللهم صل على محمد كما أمرت بالصلاة عليه وصل على محمد كما تحب أن يصلى عليه وصل على محمد كما أردت أن يصلى عليه. اللهم صل على محمد عدد خلقه وصل على محمد رضا نفسه وصل على محمد زينة أرسه وصل على محمد مداد كلماته.
الذي لا تنفد اللهم وآت محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة اللهم علم برهانه وأفلح حجته وأبلغه مأموله في أهل بيته وأمته اللهم اجعل صلواتك وبركاتك ورأفتك ورحمتك وعلى محمد حبيبك وصفيك وعلى أهل بيته الطيبين والطاهرين اللهم صل على محمد بأفضل ما صليت على أحد من خلقك وبارك على محمد مثل ذلك وارحم محمد مثل ذلك اللهم صل على محمد في الليل إذا يغشى وصل على محمد في النهار وإذا تجلى وصل على محمد في الآخرة والأولى اللهم صل على محمد الصلاة الدامة وسلم على محمد السلام الدامة اللهم صل على محمد إمام الخير وقائد الخير رسول الرحمة اللهم صل على محمد أبد الآبدين ودهر الداحرين اللهم صل على محمد النبي الأمي العربي القريشي الهاشمي الأبتحي التهامي المكي صاحب التازي والهرابة والجهاد والمغنم وصاحب الخير والمير صاحب السرايا والعطايا والآيات المعجزات والعلامات الباحرات والمقام المشهود والقول المورود والصفاءة والسجود للرب المحمود اللهم صل على محمد بعدد من صلى عليه وعدد من لم يصلي عليه اللهم اجعل صلواتك وبركاتك على محمد جعلتها على إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته ومغفرة الله رضوانه اللهم اجعل محمد من أكرم عبادك عليك ومن أرفعهم عندك درجة وأهلمهم خطرا وأمكنهم عندك صفاءته اللهم أصبه من أمته وذريته وتقر به عينه وأجزيه أنا خير ما جزيت نبي عن أمته وجزي الأنبياء كلهم خيرا وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين அல்ஹம்துலில்லா. இதுவரை நாம் 76 சலவாத்துக்களையும் மற்றும் நபி ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் அவர்கள் மீது சலாம் கூறுவதை பற்றியும் பார்த்தோம். இவ்வளவு நேரமாக பொறுமையாகவும் கவனமாகவும் கேட்ட உங்கள் அனைவருக்கும் அல்லாஹ் தஆலா நற்கூலியை தந்தருள்வானாக. மேலும் மீதி சலவாத்துக்களை இன்ஷா அல்லாஹ் அடுத்த பயானில் தர முயற்சி செய்கின்றேன். அல்லாஹ் தஆலா நம் அனைவருக்கும் அதற்குரிய கூலியை தந்தருள்வானாக. ஆமீன். ஜஸாக்கல்லாஹு ஹைரன் கசீரா. அதிகமாக செலவாத்து ஓதக்கூடிய பாக்கியத்தை அல்லாஹ் தஆலா நம் அனைவருக்கும் தந்தருள்வானாக. ஆமீன். முஹம்மது நபி ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் அவர்கள் மீது அதிகமாக செலவாத்து ஓதுவதால் மறுமையில் நபி ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் உடைய சிபாரிஷ் கிடைக்கும். அல்லாஹ் தஆலா நம் அனைவருக்கும் நபி ஸல்லல்லாஹு அலைஹி வஸல்லம் அவர்களுடைய சிபாரிசோடு மறுமையில் சொர்க்கத்தில் ஜன்னத்துல் ஃபிர்தௌஸ் என்ற சொர்க்கத்தை அடையக்கூடிய பாக்கியத்தை தந்தருள்வானாக. ஆமீன். அஸ்ஸலாமு அலைக்கும் வரஹ்மத்துல்லாஹி வபரகாத்துஹு வமக்ஃபிரத்துஹு.